ماتيوس معراف 11 كاب يوحنس مطمق نبي يسوس زتلاخو قطري 1 كنا دما يسوسنا 10 كلتلك مزامرتو مزازم مسوده اب كتماتاتهم تمهرن كسبخن كابو حلفه قطر 2 يوحنس أبيت ما أسرت كله ورا جبري كريستوس سمعوا كابدك مزامرتو كل تليحو تزمت نسخة هاويس قال كنت بين أبولم يسوع مليس بولم كيفكم أزيد تسمعون تريوان زلهم يوحنس نقروا عوراتي ريو حنكاساتي خدو لم تسمعتي نتسو تسمعتي سمعوا موتاتي تنسو ندخات الدماء وانجلي سبحانه بايدي انكفكا بطري شعرته بساتهم مسكدو يسوس نتهم أكبات زبي بزعبا يوحنس كبلهم جمره انتي كترينا برها وطاهم بنفاس سو زبل الشام بقدو انتي دا كتري وطاهم بلسلس كداون تزيغت سبدو لسلس كداون تتخدنس انه آبابا يتنقصات اللو لمن تي دا وطاهم نبي كتري دو هو كاب نبي اقواز بلسيو بلكم اللخو اتبزعبو تحفلو نسئي انه أكرميها مجدها سرق من أخيك أكرميها إلى خالقه بحكي لكم الله كابانستيكا بتولدو كابي يوحنس مطمق زعبي حدا وقايتن سن أمنقص السمايات قنا أتزن إسكابو يا عبي كاب زمن يوحنس مطمق سألومي منقص السمايات بحيل تدفع الله دفعت دما بحيلي زارفوا الله كلهم نبيات قريتن كسع يوحنس تنبيو كتأمنون ترليهم سي تخمت زلو إلياس نسيو تسمع إذن زلاتو يسمع قطري 16 نزول دزي أمه بمنتهيكم السلاية أبعداقات تقميتهم نعرخهم زسوعوا قلعي زمسل أمه زبلوهم انبلتان فحنا لكم أي سعشاهم ألقصنا لكم أي بخوفهم يوحنس أما مدفع أي بلع أي ستي قالين ألو يبلو ودسب مدفع يبلع يست إنه بلع انسفاي وين أركتك دوتن حتى أنا يبلو تبدك أتشرقت بزي مؤمنا زتو قصاف تماتات قطري إسرع دحرزي يسوسنا تنبزوح حيز قبل اللن كتماتات سلت زيت نسحا كنقفن جمره ويلخي كرازن ويلخي بيت سايدا زي أبخا كنت تقبر حيل أبتيروسن أفسيدنا أنت جيرون تزخون سي كدم بما أتغادينا حمغش تتنسيفا متنسحا نيرا بما تفردقنا خابخات كن إتيروسن سيدنا كم زقلل إبلكنا اللخو أتي كفرناهم كسع السماء الدول الكتب لي يخي كسع سيقول كاس كتنكرارو يخي إذا أباخي تقبري قبرتات حيلي أبسدهم تقيرو انت زخون سي كسع لومي متسانحت نيرا بما عد فردقنا كاباخس نمدر سدون كم زقلل أبلكم اللخو ناباي نعو كعرفكم قطر عسران حمشتن بتاور حاتتي يسوس ملسة بلون وأبوي قويتا السماين مدرن إذكاب بلهتاتنا استوعدتن سلزحب أخايو نهتسانات جناس لزغلت كايو يمسكنك كاللخو وأبوي أبكرميخاكم سمرت كاخوينو كاب أبوي كل توهي بنالو نود بجكا أبو حادو قاز فلطيلون نبو خاب بجكا ودن اتودوخ قلت زفتون زفلطيلون أبتن كلكم تتصعروا تفرزوا خبادكم أنا كعرفكم نباينعو أنا لو وحي لبيون تحط أرعتي فوقش صريون قليل إيو أما أرعتي تسرو خبايون تمهارو لنفسهم كعرفت خطرهم بيكم